بيني وبين الكنز خطوتين، لكن اجى هذا الرجال وشافنا قال لك ايش تسوون؟ فضحنا. وهنا اخويا انطاه بوكس وقع بالقاع. اليوم راح نستكمل مهمة سرقة هذا الصليب اللي موجودة بخريطة الكنز. دخلنا بهاي الغرفة المظلمة، وهنا مثل ما تشوفون نحاول ندور باب حتى ندخل الى غرفة الطعام اللي من خلالها نقدر نفوت الى غرفة كواليس ونخمط. شفنا هنا ذول الحرس قاعدين، بصراحة قمنا نخاف. هنا اخويا قال لي تعال خلينا نفوت من هنا، قلت له نعم. وهنا دخلنا بهذا الباب ولقيته مسدود. دخلنا بالمجاري الهوائية، وصلنا للحديقة، خطوات بسيطة ونوصل إلى المفتاح اللي من خلاله نقدر ناخذ الصليب. وصلت لغرفة التحكم، ردت أطفي الكهرباء، اتصلت بي بالبلوتوث، قلت لها أطفي، قال أنا يم الكنز طفي. وهنا بدأ المزاد اشتغال، وصلنا المزاد إلى 500 مليون حتى ناخذ الكنز قبل ما يعلن إنه راح ياخذه هذا العدو مالتنا. هنا أمرته إنه يطفي الكهرباء، وفعلا ثواني قبل ما تعلن فوز هذا المكروه طفى.